جيني فاس، قولي لي اش لقيتي. جاني لاله عليك الوقيته ديال ما بين الفطور والوقيته ديال 12 1:30، كيجيني السيد فيه العكر. المهم rouge à lèvres، نقول لك اللون ديالو. المهم انا عرفتي كنتفكر داك الموقف، عرفتي يداتي كلها كتبدا ترعد وتنبدا يضرق قلبك ورمضان حمار. يديا ورجليا كيبداو يحرقوا عليا. مشى في تربيه. صافي هزيت ال papier، انا ما بينت ليهش، وقلت له بلاتي بلاتي واحد الدقيقه. بديت كنمسح ليه. صافي انا باقي عندي داك ال papier طاويه لدابا. صافي كنطلع ليه، ما كنعرفش، البكيه ما بقاش كتخرج ليا. صافي ليه وجهو؟ اش من فين مسحتيه؟ جنب فمو كامل، باقي لاصق ليه في الجنب ديال اللحيه، باقي هذيك البلاصة اللي ما كيتحيدش من العكر، داخل ليه vraiment مع الزغب ديال وجهو، ما غيتحيدش. صافي مسحتو، السيد عرف راسو حصل. وبلاتي، عاودي لي les détails، هو فطرت وخرج ولا كان فطر في الزنقه؟ لا لا، فطر في الزنقه، ما فطرش في الدار. d'accord، انت مع الدراري راك مشطونه، خلاك مع الدراري. انا مشطونه مع الوليدات وتماره ديال الوليدات. هو رجع للدار بالعشاء بالليل، معاش رجع تقريبا؟ رجع تقريبا مع ديك 1. 1 الصباح، donc هذا راه فطر عندها وكوا ودوش وتعشى، ولكن ما فركش وجهو مزيان. تا مسالي. ايوا صافي مسحت ليه جنب فمو. السيد بدا كيدخل وكيخرج في الهضره: لا لا، هذاك شويه، لا هذاك غير sirop ديال الحلوى، لا flan، لا هادي flan ديال ال fraise. Flan ديال ال fraise غيدير لك بحال هكاك. واش انا هبيله حمقى طايحة على راسي؟ نعم. كلا ال flan ديال ال fraise عندهم. ايوا دارني انا حاشاك حماره ديال بصح. صافي انا باش في واحد السيدة جا راجلها فيه بحال les paillettes ال gris. قالت لي شنو درتي في وجهك؟ قال لها حكيت، عقلتي ملي كنا كنحكوا التعبئه؟ قال لها داك ال gris ديال التعبئه وحكيت وجهي. ناري الكذوب، بارعين بارعين في الكذوب. وانت المهم هو بقى كيدخل ويخرج في الهضره، ايوا انت اش بدا كيدخل ويخرج في الهضره. صافي انايا سعرت، بديت كنغوت، بديت كنبكي، بديت كنقول ليه علاش دير ليا بحال هكا؟ انا صافي ما هادشي ما مسلككش، صافي نطلقوا، كل واحد يمشي بحالاته. ما شميتيش ليه؟ صافي. لا صافي، ديك الليلة مع تخاصمنا، هو نعس في البيت ديال الدراري، انا نعست بوحدي. من موراها انا الحاجة اللي غادي ندير زوينة هو انني قلبت التليفون. كنقلب التليفون كنلقى ماشي بنت صغيرة ولا، المهم تكون هذيك السيدة كبيره. انا عندي numéro التليفون ديالها وكلشي، ما بغاش يجاوبني. لقيتو كاتب عليها ميمي، والهضره اللي بيناتهم vraiment يعني مدوزين بزاف. ما كاملاش على هذيك même pas هاد الواقعة هادي ما كملتش عليها اليوم 3 jours. كنحصل البارح في الليل مع الفجر السيدة كتصوني مع 3 الصباح كتصوني. انا بلا ما نعيق، انا قررت انني نجمع الدلائل. انا غنصيفط لك في les messages، عندي les screens، عندي كلشي. هزيت التليفون، تسلت للدوش وقريت كلشي. كنلقى السيدة وحده اخرى déjà حتى هي ملاقي معاها وكتقول ليه انت عنقتيني وانت قدرتي تمسني وانت مزوج وانت قدرتي دير ليا، وهذه كتبكي عليه باش يتكاتب معاها او لا يدير معاها العقد. انا السيدة هذه فاش كنهضر معاها، من هاد السيدة اللي هاد البنت اللي صغيره، فاش دويت معاها تكون عندها 23 عام. والله كنعاود لك مايا وكلي كنتنعد حتى الحالة ما كنبغيش. حسابك. عرفتي، لانه ما كنتش كنتوقع راسي، كنت كنشوف فيه داك الشوفه ديال راه الانسان ما غيغلطش. هو راه من ديما، ماشي اول مرة يدير. من ديما وكيكذب عليا وكنتيقو، كيكذب عليا وكنتيقو. وفيفي هي ثقي بيا، هادشي قديم، السيد ماشي اول مرة يدير التحرمي. انا دابا الحاجة الوحيدة اللي اختي مايا، عرفتي هاد الحوايج راه بغيت نعاود لك في الخاص، لان بديت كنعاود في les détails الناس غادي يعرفوا، يقدر شي واحد يعرفني، حتى راه كاين حتى عائلته خواتاتو هذا كيتفرجوا فيك. ولكن انا بغيت غير نستشير معاك. ما قلتي الاسم ديالو، ما شهرتي بحد. انت انسانه عندك bébé، كدوي واحد المشكل، حصلتي راجل كيخونك ب les preuves، ايوا. صافي ملي حصلت هذاك الشيء بالليل البارح، صافي ما بقيت قادرة نحبس راسي معاه. هو غضربو الفيقه، لقاني كنبكي، مالك ما تمالك، وكيسمع l'appel دايزه، شكون هي اللي كدوي معاها؟ معليش ما نقول السمية ديال السيدة اللي كنت كنهضر، لا ما نقولش، وانا نقول فلانه، قلت ليه كندوي مع فلانه، ويبدا كيدخل وكيخرج في الهضره. قال لي تخربيق، اش قربك لتليفوني؟ هي قطعت عليا. والسيدة دابا يلا بلوكاتني، غير دابا كتشد معايا الهضرة النهار كامل وكتبكي عليا وكتقول لي راه انا جيت عنده حتى المدينة ديالكم وانا هادي وكنديبلاصي على قبلو هادي وهادي. اكدت عليا انه كانوا لقاءات متعدده، يعني ما كانش غير وحده، كانوا بزاف. زاعم هذا، ماشي شي واحد اللي ما خايفش، هذا زاعم. لانه ضمني انا كنبقى مع، دابا انا ملي كنسالي الخدمة ديالي اختي مايا كنجي نيشان للدار، عندي الوليدات هما الاولوية ديالي وما كنقدر نخلي حتى شي واحد. فهمتك فهمتك. صافي ملي وقع الصداع البارح وهذا، هو ما بقاش قادر يهضر، غير انا اللي تنغوت. كيقول لي غير خلي فرصة حتى الغدا وغادي نشرح لك. دابا لحد الساعة انا ما شفتوش. ما عنده ما نخرج في يشرح. الصباح ما بقاش جا. صافي، ما عنده ما يشرح. باش نقول لك، راه ما كاينش شي شرح، حيت السيدة دويتي معاها، النمرة من تليفونه، ما عنده ما يشرح لك. راه غير كيقلب على شي كذبه باش هو يدوز بانه هو ال victime في الفيلم. انت ما عطيتيش لا، صافي اختي مايا. وانت مشغولة بالدراري، وهذيك الاخرى هي اللي لصقات فيه، هو ضحيه. عرفتي يا مايا الهضرة اللي لقيتو كيقول ليها والله العظيم انا بلا ما نشكر لك راسي غنصيفط لك les photos ديالي وشوفيني. معليش، معليش. راني ما خصني الحمد لله حتى شي حاجه. وكيقول لها انا راحتي ما لاقيهاش مع هذيك، راحتي ما لاقيهاش مع ولكن هاد هذيك. الهضرة كيقولوها لكلشي، هاد الهضرة الخائنين كلهم كيقولوها، ومع وكيقول لها ذلك ما كيبقى مع مرتو 20 عام وديما كيبقى يجيب لك في الامراض. كيقول لها ما كتعجبنيش، ما كتعجبنيش، الوالد ديالي بزوها عليا. والمشكلة ما كاينش علاقه، يعني الوالدية ولا والدي، انا وياه كنا تعرفنا على بعضياتنا. قال لها والدي اللي بزوها عليا. هاد الهضرة كيقولوها كاملين الخائنين كلهم. واحد الهضرة عرفتي. دابا صافي اش بديت غديري انا انتي؟ هذيك. نعم اختي مايا. دابا اش غديري؟ شنو قررتي ديري؟ دابا انا دويت مع المحاميه الصباح وقالت لي خاصك اول حاجة الا كنتي انت متيقنه من راسك بلي راه الطلاق مسلكك، جيبي الوريقات ديالك غدا وهذا وجي. ولكن انا كنفكر، كنشوف راسي خفت لا نضيع ولادي من الحق ديالهم. اين حق؟ حق مع واحد الاب اللي كيمرض امهم، اللي يقدر يجيب لها اي كارثة في اي لحظه. داكشي فاش كنفكر. اين حق؟ هو حق، خمم، فكر في حق الاولاد اللي كيمشي كيفسد وكيجيب ليهم طاقة الفساد للدار. اقسم بالله يا اختي ما عرفتي في ال période اللي كانوا كاين اللي دار هذا المشكل هذا، خسرات بينا طوموبيل في الطريق، وقفت لنا وسط من l'autoroute لدرجة انه زقلنا رموك. انا كنقول هذاك الرموك اللي زقلنا في ديك الوقيته قسما بالله الا داس على وجه الوليدات. ودابا ملي عرفت بلاتي. هادشي. هو واش فكر في العشره؟ لا. خاف من فكرش. الله؟ لا. خلاط. شي تقولي لي عنده علاقة وكان خاطب شي وحده قبل مني ورجع معاها، نقدر، كاين شله ما يتخمم، ولكن هذا خلاط، هذا صلقوط، هذا انسان فاسد وما قدرش يشد تيوه في رمضان، يعني الخيانه. donc هذا ما كيخاف الله، ما كيخاف عليكم، ما حط ولادو بين عويناته. نهائيا. ما كيحترمك ni rien du tout. الطلاق، بغى يجي يشوف ولادو كي القانون كيعطيه الحق، مرحبا. بالنسبة لي انا خاص داكشي وليداتو بالعبار. هذا اب غير صالح هذا بالنسبة لي. انا اختي مايا دابا بغيت نستشر معاك لان انا ما عندي لا خواتاتي اللي غنتشاور معاهم لا والو، ما مرحبا. بغيتش نبرزط ماما. مرحبا مرحبا، انا معك. بغيت نعرف دابا واش نقدر مثلا من مورا ما ندفع الطلاق، واش والدي خاصني نحط لهم هاد les preuves هادو اللي لقيت ونواجههم ونقول لهم ها ولدكم شنو دار ليا؟ هاد الشيء المغاربة ملي كتواجههم بحال هكا ديما غيردوا لك انت السبب وغيردوا لك هو غلط وخاصك تسمحي ليه، لان الله كيسمح. من انت اللي ما تسمحيش وربي كيسمح. هو عرف الغلط ديالو، هو غادي يربي اللحية وغادي يدير هكا، غيهبط راسو وغيخدموا القران وغيديروا لك واحد الضغط كبير وغيخليوك تباني بانك انت اللي ما مزياناش حيت ما بغيتيش تسمحي ليه. هو راه غير راجل وغلط، الرجال كلهم عيبهم واحد كيغلط، sauf que راجلك ما غلطش. راجلك خلاط، راجلك انسان مسخ. بمعنى الكلمه، لان هاد الكلمة هذه قلتها انا براسي. هذه قلتها لي انا براسي البارح، لانه قريت شي حوايج راه انا عقلي وقف، بقات فيا هاد البنت، لانه من واحد الناحية مصيفطه les audios كتبكي عليه وكتطلب فيه. انا بلا ما نحس بديت كنعاير فيها، قلت لها علاش غادي تطلبيه؟ قلت لها شكون هو؟ راه ما لقيتوش غير مع وحده، راه كنتي من بين 10 ولا ما نعرف 20 اللي كيتلاقى معاهم. وانت ما يبقاش قلت لها غير الحال انك، بلاتي، وشنو رايك بان الوليدات ديالك غادي يكبروا في واحد الجو عائلي عندهم ماماهم قابله على الخيانة وقابله على هاد la situation؟ انت كدايره النفسيه؟ غيبقاو يشوفوا دائما هاد الوسخ وهاد المضاربة وهاد الغوات، وغيبقاو يشوفوني دائما انا كئيبه. وعلاش؟ alors que تقدري تطلقي، حيدي عليك الزبل، قابلي وليداتك، اللي بغى يجي يشوفهم راه يجي يشوفهم. بالنسبة la famille ديالها، واش عندك القوة تقول لهم بقيتش بغيت؟ راه حتى هذا هو احسن جواب للمغاربه، العائلات المغربيه. راه le truc c'est encore 10 fois plus toxique ديال ايوا بقيتش بغيت وصافي، هادشي تقدر رزق خالتي. هذيك هي اللي كتغلبني، لانني ما عرفتش واش التربية ديالي اللي خلاتني بحال هكا كنخاف من نقول لا. علاش بغيت نطلع معاك كنخاف نقول لا. وصلتي لواحد المرحلة في الحياة خاصك تنضجي وتكوني انسانه واعية وتكوني ام صالحه لوليداتك، وبلا ما تخنزي الفيلم اكثر ما هو خانز. هو مزيان، هو الله يعمرها دار، داكشي يمكن يتحط في ال dossier المحكمة عند القاضي ب les preuves، فهمتي؟ باش بعدا تاخدي حقوقك ويعطوك شوية شوية ديال التعويض. Mais بالنسبة la famille، ايوا خالتي، داكشي مع القاضي ومع الله. لا مالوش دار، ايوا الساعة الله بيناتنا. يعني ما نبررش ليهم، ما نوريهمش؟ انا بالنسبة ça sert à rien، غيدوروك وغيبقاو يقنعوك بانه هو غلط والله كيسامح. وخاصني نسامح. وانت وعلاش انت اللي ما تسامحيش؟ علاش الله من انت اللي ما تسامحيش؟ وبات ولادك هذاك الراجل، كلهم كيغلطوا. وشنو جاب لك؟ جاب لك شي دري من الزنقه؟ جاوبيني. غنتسناو حتى يجيب واحد باش ديك الساعه. ما جابش حرامي من الزنقه. ولاش باغا تفرقي الدراري على باهم؟ شي باش تعرفي فيك الكبر، فيك الكبر باش تعرفي راسنا مزيان. اش مالوش دار كاع؟ اش دار كاع؟ الرجال كلهم هكاك، وانت راك نسيتي راسك. شوفي صاحبتي، غارقة بالولاد والخدمة وتجي تقابلي الدراري، انت ما عطيهش حقوقه. وعاد هو يمشي عند با يقول انا ما كناخذش حقوقي، ما كتجمعش معايا. يبدا هو يقول لمرتو قولي لها راه ما كتجمعش معاه، ولا حكا واحد هي راه فرطات في راسها وراه كانت حامله. غير لصقوها لك، غير لصقوها لك. ما نعطيهمش، ما نعطيش للعائلة المغربية هاد le pouvoir يبداو يقردوا ليا في حياتي ويسلكوا اللي بغاو وما يسلكوش اللي بغاو.